بسم الله الرحمن الرحيم. أنا سجين السياسي الأحوازي ماهر الكعبي من داخل السجن المركزي في مدينة أردبيل مع السجناء السياسيين من هنا. نعلن تضامننا مع كافة السجناء الأحوازيين والسجناء السياسيين في إيران والمضربين عن الطعام في سجن رجاء الشهر في مدينة كرج، ونعلن إضرابنا عن الطعام تضامنا معهم، ونطالب منظمة الأمم المتحدة لحقوق الإنسان، العفو الدولي، ومركز حقوق الإنسان، الاتحاد الأوروبي، وكل المنظمات لحقوق الإنسان وأحرار العالم بالتضامن مع كافة السجناء السياسيين في إيران والمضربين عن الطعام في سجن رجايشة، والمطالبة بإحقاق حقوقهم السلمية. وأيضا أوجه مطالبتي الخاصة إلى الدكتورة السيدة جهانغير المسؤولة الأممية لحقوق الإنسان بشأن الإيراني. أرجو الضغط على الحكومة الإيرانية لتطهير الوضع الموجود بالشأن التعذيب والانتهاكات المكررة ضد السجناء السياسيين في إيران، وخاصة المبعدين من ديارهم، وإعطاء حقوقهم السلمية. أرجو من كل أحرار العالم ومن كل شخص يسمع صوتي التضامن معنا، والله خير ناصر وهو المستعان. والسلام عليكم ورحمة الله.